خوتي، ان شاء الله تكونوا bien. مازلنا مع العمل والصامة، ورانا وين تكون معلومة نقدروا نتقاسموها معكم ولا نوريها لكم، ماشي ما كانش حتى مشكل. هنا راح نمدوا شوية نصح فيما يخص THP هذا اللي راهم يجيبوا فيه بزاف moins 3 ans، اللي عندنا ثلاث طوموبيلات لهنا في ثلاثة THP، في اربع طوموبيلات pour défaut. هنا السيارات هذو مع اخي العزيز ما تخليهاش وقت la chaîne بزاف حتى تولي ما تيري لك. السيارة هذه جاتنا على جال manque de puissance. هنا السيارة هذه كي تبوش la crépine d'huile تاعها راح تولي فيها manque de puissance، معناتها بلي السيارة هذه فيها les pignons déphaseurs يمشوا بالزيت وفيها les électrovannes يمشوا بالزيت. هنا كي تولي فيها mauvais graissage ما راحش يتعمر les pignons، كي ما يتعمرش les pignons تولي دير لك ال retard، تولي ما كاش reprise. كيما هذه المشكلة يديروا تبدل les vitesses au régime، تسمى ما تبدلش les vitesses rapides، معناتها بلي الموتور ما كاش la puissance فيه. هنا واش راح نديروا؟ راح نقوا la crépine ونبدلوا la courroie distribution، لان الطوموبيل هذه normalement 50000 تتبدل، هذه راهي 80000. هنا ما تخليش حتى ال cas تاعك يلحق كيما هذه باش تروح تبدل la chaîne، لانه نقدر دوك نقي la crépine ونقي les électrovannes ونقي pompe à vide وتبقى ما تيريليش، parce que les déphaseurs يروحوا فيها. les déphaseurs يغريسيو بالزيت، lubrifiant تاعهم الزيت لداخل. الا كان ما كاش lubrifiant راح يروح واحد les masselottes هما اللي يشدوا الزيت، تولي عندي chute تاع pression d'huile داخل ال déphaseur اللي راح تبقى لي manque de puissance. اتبعوني معايا نروحوا نشوفوا problème تاع الطوموبيل deuxième. هنا اي طوموبيل ولا اي محرك واحد يكون ما يعرفش les défauts تاعو ولا ما يعرفش les pannes تاعو راح يقول لك هذا محرك ماشي مليح. لهذا الانسان باش يقدر يتعامل مع المحركات هذو ولا مع les pannes هذو لازم يتعلم كل يوم، يتعلم كل يوم. تدخل للدار العشية دير يوتيوب، تدخل دير معلومات، ادخل تسقسي، اعرف، تدخل les forums، لازم تكسر راسك حتى ما تجيب الساهل في الدنيا هذه. الموتور هذايا راحت عندي plusieurs mécaniciens، منهم concessionnaire، منهم بزاف امور ما يلقاولاش المشكل. تكون لاباس عليها، كي تسخن تولي تصفر، ال ventilateur ما يطفاش، كي تسكاني يخرج circuit d'air. هضرت على المشكل هذا باش نوريكم la panne وين راهي. والله ما نحسد واحد وما راح نحسد حتى واحد اللي يجي لي يقول لي نوري له la panne، ماشي شرط نطاكسيه ولا نخلص عليه، لان هذه حسنه. انا ندي معكم الخير، انا الفايدة تاعي وربي راه مبارك لي في الشيء هذا. كي راني نوري انا ربي راه مبارك لي ورازقني، كي راني نوري وراي عندي راحة نفسية. كي نوري واحد ال panne ويروح فرحان وجرتي مربوحه نفسيا نرتاح. هذه problème cache culbuteur، واش معناتها؟ راح نشخص لكم العاطف باش هكذا تتعلم مليح خويا. cache هذا فيه membrane، فيه membrane داخل دايرينو ما ينحلش بالعاني. تروح لك ال membrane واش تولي دير؟ تولي كي تجبد تحل ال bouchon يكون عندك ضغط هنا في ال bouchon، هي لا، وتولي الطوموبيل ما تيريش. هذه la membrane تاع ال cache تروح، لازم يتبدل cache complet. هنا داروا ال bouchon هذا بالعاني على stockage تاعو، كي تجي تخدم الطوموبيل تنحي ال bouchon هذا باش ما تخسرش la membrane اللي لداخل. قبل ما تركبو تبقى la membrane مغلوقه كيما راكم تشوفوا لهنا. هنا راهي معايا الطوموبيل هذه راهي سخونة شوية وراكم تسمعوا فيها كاين petit bruit تاع موتور، سمعها لهم. شفت ال bruit هذا؟ هذه السيارة elle est équipée d'une pompe à eau. هذه السيارة وال THP كيما اللي راني نجري بها وندير بها la course فيها pompe à eau supplémentaire تبرد التيربو كي تطفى الطوموبيل، بردو pendant 3 minutes، كاين tuyau من و tuyau من. غير طفي الطوموبيل تمشي la pompe هذه باش تولي الماء يدور في ال turbo، ال turbo يبرد باش كي تعاود تنوض تصيبو بارد. تبعوني طبعا الطوموبيل الثانية اللي واحدة هذه ماشية 82000، ما فيها حتى مشكل manque de puissance، mais لقينا la crépine تاعها مبوشيه. ما تخليش روحك حتى تتبوشا la crépine وعندك mauvais graissage. اخي العزيز نعطيك نصيحة، عندك موتور كيما هذا سواء كان في هذه 3008 ولا في 5008 ولا في 2208 اللي راهي برا، خويا ما تستهزاش courroie distribution. الزيت تاعها في 7000 كيلومتر بدل 7000 بدل، لان هذا الموتور راه ما على بالي خاضي نظره عيانه وعيان وكذا. كي كان في فرنسا داروا بلي la courroie distribution تاعها تبدل في 160000، في ال carnet d'entretien عاودوا نقصوا داروها في 100000، mais ما تشدش 100000. حنا في الجزائر في رحمه ربي، لا حاب تقعد في رحمه ربي ماشي في رحمه العبد، بدلها في 50000 ومشي مهني. 50000 في عام الى عامين ونص ما راحش تضرك. تبعوني ثاني نشوفوا 208 تاعي برا. ثاني. ماشية في 70,000، لقينا la trépied تاعها مبوشه. هاوليك الموتور هذا THP كيف كيف. راني نقول لكم في النوع تاع السيارات باش تعرفوا بلي المحرك هذا يركب على كاع السيارات. كاين محرك اللي développé 100 chevaux، كاين اللي développé 130 و 150. تقدر سمعت باللي حبسوه وراه ناقص بزاف. هذا 130 chevaux كيما اللي راهم يدخلوا السيارات كاع moins 3. وين تكون معلومة نقدر نفيدك بها، ما راحش نحسدك، لانه انا ما عندي حتى فايده كي تجيب لي طوموبيل شعل lampe تاع الزيت ولا خارجه بياله. انا الفايدة تاعي كي نقول لك بلي la courroie تبدلها، وماشي شرط كي تبدلها عندي. كاين بزاف les mécaniciens لا يخدموا خدمة قوية ويخدموا ب l'outil، وفي كامل الولايات كاين ولاد فاميليا واللي يخافوا ربي. ماشي شرط تجي لعندي باش نخدم لك ولا ندير publicité لعمري. راني نقول لك الا عندك سيارة كيما هذه بدل la courroie في 50,000 باش تمشي في رحمه ربي، ما تمشيش في رحمه العبد. وين تكون معلومة نقدر نقدمها لكم ولا نوريها لكم ولا نعاونكم بها، راني هنا. السلام عليكم.